السلام عليكم. اليوم بنشارك معكم واحد المسمن ولا ملوي. كندير نعجن بواحد الدقيق، قليل اللي كيعرفو، تيقولوا ليه العادي. العادي كاين فيه العادي الرطب والعادي الحرش. العادي الحرش هو اللي زوين وراه زوين. هانتوما نقرب لكم الكاميرا شوفوا راه بيض وزوين وتيجي فيه مسمن زوين. غتضيفوه مع شي زلافه ديال الفينو. انا عندي هنا تقريبا كيلو ونص ديال الدقيق ديال العادي الحرش، ضفت ليه زلافه ديال الفينو وضفت واحد معلقه ديال السكر، ضفتها هي، ضفت معلقه ديال سنيده وراس معلقه شوية، راس معلقه ديال خميره حبوب وشوية الملحة، ونعجنو العجينة. نجمعو العجينة ديالنا بالماء دافي. صافي هادشي باش كنعجنو هاد العجينة ديال الملوي. وهنا عندي واحد المعلقة ديال الزبدة كندوبها شوية ديال مع الزيت حتى شوية باش تطلق ديال الزبدة. وهنا عندي الفينو، عندي هنا دقيقة الفينو هو باش كنقرص به، وغنضيف ليه واحد الخماره حمراء نضيفوها على الفينو ديالنا، وغادي نحركو الفينو ديالنا مع الخماره تينسجم. هانتوما ها العجينة ديالي، ها هي عجنتها، ما كندلكهاش، نقول لكم هاد العجينة ما كندلكهاش انايا، غير كنجمع الدقيق حتى تيتجمع ليا الدقيق كنخليها على هاد الشكل هذا. شفتوا؟ صافي كنغطيها نخليها كاع ما دلكتهاش، غير كتجمع، ما كنديرش معاها شي مجهود، تجينا العجينة مسمنه على مزينتها. ها دابا غادي نغطيها. عندي انا تعجبني هاد البانيو، شريته على قبل العجينة، مختص في العجينة. تنعجنها فيه، كنجمع العجينة ديالي وكنغطيها بهاد البلاستيك الغطا ديال هذا ونخليها تترتاح، حيت ما فيهاش الخميره بزاف، فيها واحد الرويس المعلقة الا كان الحال بارد، ما كانش كان الحال سخون ما نديروهاش. خليها ترتاح وعاد نبدا نكور فيها. ها هي ولات على هاد عطينا الطوع. شفتوها العجينة ديالنا كي تولي، والله ما كندلكها انا هاد العجينة هادي، ما كنعانيش مع راسي، تعطينا الطوع تتجي على مزيانه كامل. كنخليوها ترتاح هي ساهله. دابا غادي نبدا نسمحوا ليا، دابا غادي نقطع نكور الكويرات ديالي، حيت ما عنديش كيف ندير تنصور، خسرت ليا ديك اللعبة باش كنحط عليها. غادي نحبس وغادي نبدا نقطع معكم الكريسات. هذا هو الزبدة ديالي باش بديت نخدم، والزيت هاهما، وهنا عندي الفينو والخماره. دابا العجينة ديالي هي طلقتها، نسرحوها على هذا الشكل هذا، نرقوها مزيان، كندهن بشوية الزبدة والزيت من الفوق، وكندردر عليها الفينو على هذا الشكل. تجينا العجينة زوينة، تجي ساهله في التقراص. ونجمع العجينة ديالي على هذا الشكل هذا، الوية ديالي. سمحوا لي على هاد التصويره، كنصور معكم انايا شاده التليفون بيد ويد كنقرص بها، خدامه معكم بيد وحده، ما لقيت لي يصورني كنصور غير بوحدي. وكندير شوية ديال الدقيق وكنجمع الملويه ديالي تجي على هاد الشكل هذا، كنجمعوها والعجينه تجي زوينة، تعطي الطوع في الخدمة، كتجينا سهلة في الخدمة. وهاد راه زوين، هاد العادي الحرش راه زوين، تيجي حتى المسمن فيه كيجي بنين وكيجي زوين. تجي المسمنه ديالنا هكا على هاد الشكل. ونعاود معكم وحده اخرى. شوفوا العجينة هانتوما راه تجي ساهله في التكراس، الترخات مطلوقه. غندهن شوية الزبدة والزيت ونبقى نقرص حتى نرققوا العجينة ديالنا مزيان. باش ما تبقاش غليظة، حتى يبدا لنا تبقى الورقة رقيقه ديال المسمنه. نقرصوها مزيان، ندهن شوية الزبدة والزيت. الزبدة انا كنديرها معلقه مع الزيت، وكنطيب المسمن ديالي ناشف، ما كنديرش لا مقلة لا والو. هادشي اللي كندهن معكم دابا في الملوي ولا المسمن بحال هاد الشكل هذا، ما كنرشهاش، كنطيبيه بلا زيت، كنطيب المسمن بلا زيت. كندير شوية ديال الفينو ثاني ونجمع الملويه ديالي كي درت معكم في الطريقة الاولى. سمحوا لي على هاد التصوير، هكا تنجمع معكم ملويه بيد وحده. هاد كنجمعوها على هاد الشكل هذا، نعاودوها من الجهة الاخرى على هاد الشكل، تجينا الملويه زوينة. كنكرص واحد شوية، كندردر شوية ديال الفينو ونجمع الملويه ديالي على هاد الشكل. ها هي كتجينا الملويه ديالنا ساهله، نجمعوها من الجناب بهذا الشكل هذا. جربوها، كتجي زوين، جربوه، تجينا ملويه على هذا الشكل ساهله. هانتوما ساهله، نخليوها تسرح شوية. البنات ديالي هما تيطيبو، كنطيبهم بلا زيت، بلا زيت كنطيبو المسمن ديالنا، لا زيت لا والو، كنطيبو كيجي راه. الشكل هذا تيجي رائع، تيجي زوين. درت انا الملوي ودرت المسمن، كان عندي واحد ال commande وبغيت نشاركو معكم. تيجي زوين داك العجين الحرش، جربوه. راه زوين، تخلطوا معاه الفينو تيجي رائع فيه المسمن. وانا بغيت نشارك معكم هاد ال commande. تنشكر المجموعة، تنشكر الاخ اتوميكس مجموعة الصدق والتعاون، تنشكر الاخ اتوميكس على الدعم ديالو لينا، وشكرا لك بزاف، وشكرا للمشرفات والمجموعة كاملة. كنشكركم بزاف على الصدق والتعاون. واللي بغى يشارك معنا يدخل معنا المجموعة مرحبا، يكتب لي في التعاليق وغادي نخلي لي الرقم ديال المشرفات. ومرحبا بكم في هذه المجموعة، راه كلشي بالصدق والتعاون تنجحوا. ومرحبا بكم وشكرا لكم، وتنتمنى شي like يكون زوين في هذا الفيديو، والسلام عليكم.